لما تبص في وشوش الناس هتشوف حكايات كتير، حزن وفرح، هم وأمل، ضعف وإرادة، وشوش الخوف معجزها، وشوش تانية مطمنة ومليانة نور. جوا كل واحد فينا قصة مليانة تفاصيل، مش دايماً حلوة ومش دايماً مرة. الحياة عاملة زي البحر، يوم هادي وجميل ويوم عاصف وأمواجه بتعلى عليك. المهم أنت تكون فيها بحار شاطر عشان تقود سفينة حياتك لبر الأمان. الحياة فن ربنا يحبك تتعلمه عشان تخلي حياتك أجمل وأهدى وأمتع.